عاش صياد بجوار البحر مبتنيا كوخا صغيرا في واجهة الشاطئ وظل يعيش بمفرده زمنا طويل وذات يوم تحدث مع صديق له عارضا عليه الزواج من أخته فقبل على الفور ولم تنضي أيام حتى كانت زوجته تشاركه ذلك الكوخ وكانت امرأة طيبة عيبها يكمن في شيئين أنها تتأفف من الروائح الكريهة ولا تحب السمك ووجد الصياد مشقة كبيرة في طبعها وعمله فعمله يقتضي أن تفوح منه رائحة السمك وكان يخرج كل صباح ليصطاد سمكا ويبيعه داخل سوق المدينة ويشتري بما حصل عليه ما تحتاجه زوجته لتدبر معيشتهم وقبل أن يصل إليها يضع زنبيله على الشاطئ ويدخل إلى أعماق البحر ويغتسل متخلصا من روائح السمك الذي علق به ويعود إلى زوجته مبتهجا فتستقبله استقبالا طيبا مضت حياتهما على هذا النسق زمنا طويلا ولم يكن يكدر عليها سوى انبعاث روائح عفن البحر فتجدها متأففة ساخطة تطالب زوجها بالانتقال إلى داخل المدينة فكان يعتذر منها لضيق رزقه وعدم مقدرته على العيش داخل المدينة بسبب ضيقها واحتياجاتها الكثيرة التي لا يقدر على تلبيتها من خلال رزقه الضئيل وذات يوم عاد فوجد زوجته تغطي خشمها وفمها بقطعة قماش تعطرها في كل حين ولم تخلع تلك القماشة إلا لتغيرها حتى إذا خلعتها كتمت أنفاسها ريثما تستبدلها بقطعة أخرى وضاق بها الحال ولم تشأ مفارقة زوجها لأنها تحبه حبا شديدا فكانت تجبر نفسها على تحمل بقايا الزفر العالق بجسده بسبب صيد الأسماك وكانت زياراتها لأهلها قليلة فإذا خرج زوجها إلى الصيد تبعته تنظر إلى البحر والتساعة وتستغرب من مهارة زوجها في مواجهة الموج وثباته حيال تدافع الأمواج العالية ومقدرته على اقتناص فرائسه من الأسماك الكبيرة وإذا رأته يجذب سمكة غطت وجهها وهي تصيح كيف تقدر على شم رائحة السمك؟ فيتضاحك من فعلها ويتواعدها بأنه غدا لو رزق بمولود فسوف يعلمه كل المهارات التي اكتسبها في صيد السمك فتصيح مستنكرة لو رأيت ابني صاد سمكة لرميته في البحر مرت الأيام ورزقا بصبي في غاية الجمال ترجمة نانسي قنقر ترجمة نانسي قنقر